السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المؤمنين والمؤمنات، أيها المسلمين والمسلمات، أحسن أيام الأسبوع هو اليوم، يوم الجمعة. لماذا؟ يوم الجمعة عيد المسلمين. أما يجعل ما خويا لاباس تهنا غيرون، هذا غير حمولانا ولا غير تحشم ربي. الله اخويا نو، السلام عليكم. علواث الحالة الطبيعة ما كايجيا، على من الحالة الطبيعة يداك ثبر علي حال، ولا غير تحشم ربي، هذا غوش ربي انزار. هواية مثلا الله يكثر خيركم المؤمنين والمؤمنات. ماذا كي هي تجير نغزيك الحال، ثلاثة ثلا الرحمة، ثلا النيف، ثلا الكلمة، أوال أوال. أثيني يا هذا خويا التلاعبات، التفليات، الزيغة، شي ضبع شي زاغ. ما هذه سور السينما خويا نويسلات كدير مثفيرويا. أرا كان الموت أخويا راه جارية مورا هادشي كامل. أنا عاد الشيطان مثلا المؤمنين المؤمنات المسلمين والمسلمات، يا شوي مدرخ في سترسيد يا ربي، شوين الرحمة، شوين النيت، شوين قول وفعل، وارو غاصها مزاضو شمسامان كوشا تاني ديال الناس. هذا مع الله، أنا إني ماشي هذا مع الله، لا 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 لا, لا. ربي لا يتقسم في بلاد مغاسي الظلنين غير الزوينات اخويا. نعث الاوامر نعث النواهي، هاك الهداية ماني دات لا تسعت لي قد نزر القران العظيم. ياخذ الرسول النغ محمد صلى الله عليه وسلم راه تنشر الديانة الاسلامية. اسك ساعتنا اخويا ولا الاميين الا وانهاث اركاث ربي القرى اتغانين. ايوا ينزر الرسول النغ ينشر ثابلات الناس. ونيوم زنا بريد هذا يومس وني تيوشاني الخريا، هذه وشاتي الخريا. ايوا الساعة النيتا كان الهداية لا نتغيما وسانيث نزول غادي نجمع غادي نقيم قهوة شاي 11 شاي تشكا مكشا شاي سواج كشا النميمة شاي غرسيشا شاي غزرشا مثلا لا يرطر شايشا. عافاك هما ازيال غير في الحال اجل قدر الفلوس لا كترغ ورداك تشغد هذاك نرغ. يلا يلا يا من ذيك سيصرو ديوشا سرياس سوان يقيم يقيم السكيت نيرا. ايوا يخصها سيني ما يهنيرا، يخصها يا مراتي السكيت زان كيط ما نتريض واسع ايوا كذا ايوا كذا لقيت كيتقال سواي فلان الوقت سواي فلان الزوار غرسان ساس قيم لا تراجع لا تراجع خلاليض السكاكي جمع داخل ميدن تزير غيبس في وسط الناس يناك ما كالتساعش عدو قيد صوض من المحكمة مش غيرك الشهود هاسدا الطبابة دوكمي الشهود ورغير كلين اصافي كلشي يجمع قرونس. الله اخويا ايثما المواطنين المؤمنات المؤمنين المسلمين المسلمات، يوم الجمعة اكون ذي حضور ربي شوين انا نطاع ربي شوين نطاع وين الرسول احمد يا في ربي هذا غير رحم على كل شيء نخدم كل شيء نتقلى اذا شرخ ربي القران تراحموا تراحموا في الارض يرحمكم من في السماء. انت اخويا اذ بيستات افروان لا تدوض غاس كوسيكي ارتفرا غبرة من الليل اتيني ضيافي في غيف نغرب بركان. يلا اخويا ولا غير تحشم ربي. يلا اخويا شوين التضامنين قر المواطنين اشوين ناظفي على حق الدونيت اين ترضى تكذ قدونيت وردام دغيا لا تزري. يلا اخويا السلام عليكم ولا غير تحشم ربي. ولا غير تحشم ربي اخويا رو. هاد الصباح اخويا سارح الغنم ديالي واحد الضبابه السحابة كحلة ديال شي دخان فوق مدينتنا خنيفره. اي جوز فرساح فشان ماذا قوماد ما تنتاوين السلامة يا ربي. ورن غريح دار عليهم تواقوين ما ديسي لما كسكر عافيت ما وتبارك الله على قلال ديالي. وغربا لالا خنيفره وشرقا جبل اقلال جبل ثروميت اقشمير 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 جبل اماري قناون فج عزيزه اقلمام. وراني علينا حفشنا حفورين غير عزيزه ورين الناس اقلمام. زيد اخويا عيون مربيع. يلا اخويا ولا غير تحشم ربي. السلام عليكم. ورعرنو نسوي ناصفيد سوي ونهاذ بلا تعايز لوق سوي سانسا. يلا اخويا ولا غير تحشم ربي. السلام عليكم. الجمعة مباركة على الجميع.